حكيم زياش ينتقل الى باريس سان جيرمان وسفيان مرابط ينتقل الى برشلونه. هاد الاخبار الدراري 90% كتقول ماشي صحيحه، حيت الاخوان ما كاينش شي خبر بالمصداقيه تاكد هاد الخبر راه صحيح. المهم الاخوان، اللي نقدر نقول لكم، هذا راه غير خبر واحد حط واحد الصحفي فرنسي ودار ال buzz في هاد الوقيته وكلشي. الانتقالات ديال سفيان مرابط وحكيم زياش 90% كنقول ما منا والو. المهم الاخوان، الاخبار اللي صحيحه هي ديال عبد الحميد الصابري انتقل الى فيورنتينا، وسفيان بوفال وعز الدين اوناحي. هذوك هما الاخبار الاخوان، وديال سليم املاح. هذوك هما الاخبار الاخوان اللي vraiment صحيحه صحيحه وكياكدوها الباجات ديالهم. حكيم زياش ينتقل الى باريس سان جيرمان وسفيان مرابط ينتقل الى برشلونه. هاد الاخبار الدراري 90% كتقول ماشي صحيحه، حيت الاخوان ما كاينش شي خبر بالمصداقيه تاكد هاد الخبر راه صحيح. ديال سفيان مرابط وحكيم زياش 90% كنقول ما منا والو. المهم الاخوان، الاخبار اللي صحيحه هي ديال عبد الحميد الصابري انتقل الى فيورنتينا وسفيان.